मोहतरम हाज़रीन, आपके लिए एक अमल लेकर आया हूँ। बस आप सुबह दोपहर शाम ध्यान लगाकर सुने। चाहे कितना भी पुराना जिन्ना शैतान हो, इंशाल्लाह छोड़कर भाग जाएगा। अगर करा कर खिलाया है तो उल्टी के ज़रिए से निकल जाएगा। जब आराम हो जाए तो सुनना बंद कर दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इन्दहु इल्ला बिइज़निहि, यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सिय्युहु السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب، ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب، ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب، ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب، ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، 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 إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون وأن يحضرون وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون وأن يحضرون وأن يحضرون. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، لا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، لا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، لا بذكر الله تطمئن القلوب. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، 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 ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. سلام قولا من رب رحيم، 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 سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين، سلام على نوح في العالمين، ثم سلام على نوح في العالمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، من الجنة والناس، من الجنة
الجنة والناس. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. الله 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 لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.